زين، صار لك كد تشتغلين؟ هي اساسا المكتبة فتحت من شهر العاشر. زين. فاني اول ما فتحت لحد هسه. هذا اول شغل بحياتك؟ لا، هذا الثالث. شنو اشتغلت؟ اشتغلت مركز النمور store. حلو. يعني ملابس؟ store تليفونات، لا جوي. زين. بال store، يعني كان شغل لطيف وحلو. واللي قبله؟ Market. حلو، شنو اصعب واحد كان؟ يعني كلهم متعودت عليهم، أنا بس تعود على شغلة، يعني يكون الأمور كلش تمام. حلو، شنو هدفك؟ إنه أوصل للشيء اللي أنا أريده. اللي هو؟ إنه يكون عندي مشروع خاص بي. زين، شنو المشروع اللي تحبي يكون إلك؟ يعني شنو هدفك بالمشاريع؟ شنو تحسين نفسك owner of what؟ أنا أحب يكون عندي مكتبة خاصة بي. ما تحبين الموضوع، لا؟ إيه، أحب الموضوع نفسي، أو مثلا إنه يكون عندي مشروع مال ملابس.